صباح الخير. المبنى اللي في ظهر اللي على الطراز الفرعوني ده ضريح. ضريح واحد من اهم الساسه المصريين، ان لم يكن اهمهم بحب الناس ليه، عشان الراجل ده ليه مكانه خاصه في قلوبنا جميعا. سعد زغلول. اللي صمم الضريح ده على الطراز الفرعوني هو مصطفى باشا فهمي، معماري مصري فذ، وعندنا معماريين افذاذ في مصر. بصوا عليه كده، اتكلمنا عنه في فيديو ركن فاروق، وهتعرفوا ان الراجل ده كان في حته تانيه خالص. طبعا احنا عارفين انه سعد زغلول اتنفى مرتين، وكل مره كان بيرجع فيها كان الاستقبال بتاعه استقبال رهيب، استقبال ما حصلش في التاريخ. كان مصدر رهيب الازعاج للاحتلال وللملك فؤاد. لما سعد زغلول اتنفى وصدر قرار، متخيلين القرار انه ممنوع يتنطق اسم سعد زغلول. انتوا متخيلين انه قرار يعني ممنوع تقول اسم فلان الفلاني؟ يعني شوفوا لأني درجة الرعب من هذا الاسم. المصريين بقى تحايلوا على هذا، وطلعت بقى اغاني بقى زي بلح زغلول، وبقت الناس تهتف في الشارع يا زغلول يا بلح. يعني الواحد لو يقدر، يعني للاسف لو كان في فيديوهات عن عودة سعد زغلول من المنفى الثاني او لما رجع من فرنسا والاستقبال الحافل بتاعه، يعني دي بجد لحظات الواحد كان يتمنى انه يعيشها. لما سعد زغلول سافر فرنسا عشان يتفاوض على الجلاء، ميلنر عمل لجنة بتاعته اللي هي كان المفروض تبث في هذا الأمر، وسعد قال أنا الوفد، أنا اللي بمثل مصر. ميلنر قال له طب خلاص خليك في فرنسا يا حبيبي، وأنا هنزل مصر أدب الأسفين المعتبر وأتكلم مع أي حد ونخلص من موضوع سعد ده. فسعد قال محدش يتكلم غير الوفد المصري. نزل ميلنر إنه يلاقي حد يعبره، مفيش. يبعت لفلان باشا ما يرضيش يقابله، يبعت لعلان باشا ما يرضاش يقابله، ينزل يحاول يكلم، مفيش. كل الناس سعد هو اللي بيتكلم باسم مصر. لدرجه انه ميلنر من كتر ما زهق قام واخد مركب وراح يتفسح في النيل بقى. قال لك ما دام جيت مصر اتفسح. وهو على المركب بتاعته، ما هو لازم ياكلوا، ما الرحله اسبوع اسبوعين، مفيش حد راضي يبيع لهم اكل، ولا بيض ولا فراخ ولا لبن ولا اي حاجه، فاضطروا يجيبوا الاكل بتاعهم من القاهره، عشان الناس حتى رفضت انها تبيع له اكل. يقال انه ميلنر في رحله من الرحلات دي نزل يتمشى في غيط من الغيطان، وقابل واحد فلاح راجل امي لا يقرا ولا يكتب، وقال له اللي انت بتزرعه ده شعير ولا قمح؟ قام الفلاح باصص له وقال له اسال سعد باشا. يعني الدرجه دي سعد قال محدش يكلم ميلنر، يبقى محدش يكلم ميلنر، ولا حتى رد على سؤال عبيط زي الزرع ده شعير ولا قمح. هو ده كان سعد زغلول، هو ده كان قوة سعد زغلول، هو ده كان تأثير سعد زغلول على الشعب المصري. كانوا بيحبوه وبيسمعوا كلامه. جملة كده بتوصف مشاعر المصريين ناحية سعد زغلول، حبهم واحترامهم، كتبها الشيخ البشري. طبعا الشيخ البشري ده من مريدين سعد زغلول، يعني زي عباس العقاد كده، اللي هي الناس اللي كانت بتشوف انه سعد باشا ما بيغلطش. الجملة بتقول إذا غشى مجلسا والقوم فيه جلوس وجد القوم أنفسهم وقوفا ولم يريدوا. يعني قاعدين، دخل سعد باشا، المخ ادى ساين للرجلين، سعد باشا دخل اقف، ما حدش قال له اقف، هو من نفسه اقف سعد باشا. وتنحوا عن الصدر، يعني كده راحوا يمين شويه وراحوا شمال شويه، وسابوا المكان اللي في النص ولم يقصدوا. يعني ما حدش قال له وسع يا ابني، سيب المكان اللي في النص لسعد باشا، هو اوتوماتيكلي ده مكانه الطبيعي، يبقى في الصدر، يبقى في الصداره سعد زغلول يا جماعه. وخاطبوه بالرئاسه ولم يتعمدوا، يعني مفيش رياء مفيش نفاق، هو حاسس، قلبه بيقول له وعقله بيقول له ان هو ده معالي دوله رئيس الوزراء، ده زعيم الامه، ده سعد زغلول. يعني حاجه كده من غير يعني جوز اوت سينج يعني. والحته بقى اللي بختلف بقى فيها مع الشيخ البشري، ووجد نفسه رئيسا ولم يتطلع. لا، سعد تطلع، سعد كان عايز يبقى رئيس، كان عايز يبقى زعيم الأمة، وده مش عيب خالص، بالعكس هو كان عنده طموح، وكان شخص طموح جدا ووصل للي هو عايزه. طبعا الشيخ البشري يعني زود الحتة دي، يعني حبه لسعد بس، يعني وحبنا احنا كمان لسعد يخلينا نتغاضى
عن الحته الاوفر شويه دي. بس لو عايزين تعرفوا حقيقه سعد زغلول، اقروا مذكراته. كتب مذكراته، يومياته كتبها يوم بيوم، وهتكتشفوا فيها سعد زغلول الانسان البني ادم اللي بيغلط، اللي بيغير، اللي بيحب، اللي بيزعل، اللي كتب كل حاجه عن حياته بايده. مذكراته موجودة ومطبوعة، وعايزين تعرفوا حقيقة هذا الرجل العظيم اللي هو في الأول وفي الآخر بني آدم، ما هواش نبي، فهو بالتالي هو بيغلط. لكن يعني ومن غلطاته، بس عشان نبقى غلطته مع عدلي يكن. عدلي يكن هذا الرجل المظلوم اللي يعني كان راجل وطني وبيحب مصر وبيحب بلده وعايز استقلال مصر. نقطة الخلاف الأساسية بين سعد زغلول وعدلي يكن كانت في المفاوضات اللي هي الجلاء. عدلي يكن راجل بتاع مفاوضات ومناورات، نتنازل هنا ناخد من هنا، يعني بوليتيكا. سعد زغلول راجل عنيد. سعد زغلول قال لك انا رايح، المصريين فوضوني على الجلاء، ماتوا في الشوارع علشان الجلاء، وهو ده التفويض بتاعي، انا نتكلم عن الجلاء، انا تحت امركم. وحصل الخلاف ده بينهم. لكن طبعا هما الاتنين وطنيين من الطراز الاول، وهما الاتنين حبوا مصر قوي قوي. بس سعد باشا عنيد عنيد عنيد، قال لك الجلاء الاول وبعدين نقعد نتكلم مع بعض. سنة 27 اتوفى سعد، بس سعد ما جاش في الضريح ده غير سنة 31. قبل 31 اسماعيل صدقي اللي كان رئيس وزارة وما كانش بيحب سعد زغلول قال لك كده، طب يا جماعة ما الضريح ده كبير، ما تيجوا نعمله كده زي البانتيون في فرنسا وندفن فيه كل عظماء الشعب المصري. طبعا الوفد رفض، وصفية زغلول رفضت. زغلول اتنقلت رفاته سنة 31، اتنقلت في جنازة مهيبة لتاني مرة، شعبية ورسمية. وعايزكم تبصوا الضريح اهو، وده اللي في ظهري هنا ده ده بيت سعد زغلول. كانت صفية زغلول تقعد من البلكونة تشوف الضريح بتاع جوزها. قد يكون صاحب المال كبيرا بماله، وصاحب السلطان كبيرا بسلطانه، ولكن أكبر الكبراء من يستمد من الشعب جاهه، ومن يأخذ من الأمة قوته، لأن الشعب هو مصدر الجاه، والأمة هي مصدر القوة. سعد يحيى سعد، يحيى في قلوب المصريين حتى الآن وإلى أبد الآبدين.